ما تحتاج أنك تروح تعلن توبتك أمام الملأ ولا عند شيخ كما هي بعض الأديان، لا، إنما هو السر بينك وبين الله. بل أنت في حال التوبة أقرب إلى الله من قبل أن تتوب. والدليل على هذا وضع آدم عليه السلام. آدم عليه السلام كان في الجنة وأكل من الشجرة بعد أن عصى الله سبحانه وتعالى، فأكل من الشجرة. قال الله: فعصى آدم ربه فغوى. لما تاب قال الله عنه: ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. وش معنى الاجتباء؟ يعني الاصطفاء. الاصطفاء متى جاء يا جماعة؟ ركز، متى جاء؟ بعد التوبة، يعني بعد التوبة من الذنب. فلما أذنب ثم تاب ارتفعت درجته وعلت رتبته عند الله سبحانه وتعالى. ولذا قال ابن القيم: لو لم تكن التوبة أحب شيء إليه ما ابتلى بالذنب أحب العباد إليه.